عافاك يا حبيبي غير بشويه. زيدي سلخيني وعدبيني. هادشي غزال. قلت لامك سكت الحمار. من اليوم انا هي راجلك وانت هي الموسخ ومرتي. عندك الصح. يا حبيبه انا هي مرتك، ديري فيا ما بغيتي. زيدي قولي هاد الكلام الزوين. كتبدا القصة ديالي من بعد ما توفى بابا. ماما حملات بيا وهي كبيرة في العمر، ومن الآخر أنا كنت غير غلطة. وماما ملي عرفت راسها حاملة بيا دارت المستحيل باش تطيحني، ولكن ما كتبش ليها باش تقتلني وأنا باقية الحيمة. وخا خدات شحال من حاجة ما وقع ليا والو. من بعد ما خلقيت اختي الكبيرة سعاد هي اللي تهلات فيا، حيت ماما كانت كبيرة وما قادراش، وصحتها كانت عيانة بزاف من بعد الولادة ديالي. بابا كان كيبغيني بزاف، كان أكتر واحد كيدلعني في الدار. بيني وبين خوتي كان واحد الفارق ديال السن اللي كبير بزاف، لدرجة ما كناش كنتفاهموا، وأغلب الوقت كانوا كيتعاملوا معايا بحال إلا ماشي ختهم، خصوصا خويا مصطفى كان كيقهرني بزاف ومعاملته معايا كانت خايبة. بابا ما كانش كيعجبو هادشي اللي كيدير معايا مصطفى، وكان ديما كيغوت عليه وكيقول ليه الله يهديك هادي اختك الصغيرة، وانا إلا عشت ليها اليوم ما غاديش نعيش ليها غدا. تهلا في اختك وعاملها مزيان. مصطفى ملي كان بابا كيقول لي هكا كان كيتعصب وما كيرضاش وكيخلي الدار ويمشي. كدوز الايام وعلاقتي بخوتي كتزيد تخسر، وبالخصوص ملي توفات ماما حيت كانت مريضة بالمرض الخايب. ومن بعد ما ماتت بشي شهورة مات حتى بابا. ونهار تدفن بابا بدات المعاناة ديالي، يعني ما دازش حتى العزا ديالو بدات المشاكل، وبديت أنا كنعاني. خوتي بداو كيهضروا معايا بواحد الطريقة قاصحة وخايبة، وخا كان ديك الساعات في عمري 13 عام. قالوا لي شوف يا فيروز، حنا غنربيوك حتى نزوجوك، من غير هادشي ما كتسالي حتى حاجة هنا. والأكثر كان واحد خويا الكبير كيقول ليهم أنا ما نقدرش نخدم عليكم كلكم، نصيفطوا فيروز الخيرية، راني ما عندي باش نقريها. شفت شي ظلم وشي قسوة اللي ما عمر شي بنت في عمري شافتها وانا في داك العمر. ولكن حتى انا مع ديك القصوحيه اللي تربيت فيها والهضره الخايبه بديت كنبغي ندافع على راسي، ونيت حيت بابا الله يرحمه كان ديما كيهضر على الارث اللي عندنا. بغيت حتى انا نهضر على حقي وندافع عليه. قلت لهم واحد النهار بابا قال لي بلي عندي فلوس وعندي ارض وعندي برطومه بحالي بحالكم. انا ديك الساعه عقل ديال الصغر راكم عارفين ما كنعرفش نعبر، هادشي اللي قدرني عليه الله. هاد الملكات طبعا هم فعلا كاينين، ولكن داخلين المحكمة في شي قضية ديال الورث مع عمامي. المهم داكشي معلك ومخربق، يعني في الواقع الحالي ما عندنا والو. ولكن طبعا خوتي الكبار طامعين المحكمة تحكم لصالحنا ويضربوا ديك الحصيصة بوحدهم. عندي واحد خوتي ولا طيط مقطرين. ملي سمعني خويا مصطفى قلت هادشي هاي جبدها معايا بواحد مولاتي الطرشه حتى طار ليا الدم مني فيه. تعصب عليا وبقى عليا بالعصا والركيل والبنيه حتى زرقيت كلي. فكتني منه غير اختي سعاد. قال ليها قلت لكم راه الفعاجينيه. شوفي ديك بنت الموسخه، حنا اصلا ما كناش بغيناك تزادي. باقي نسمع دين امك كتهضري في هادشي نخلي دار عشتك. خصك تحمدي الله اننا كنعطيو لدين امك ما تاكلي وما تشربي السم اللي قطع لك قلبك يا بنت الحرام. يا ربي شي واحد نزوج دين امك لي وتخبري عليا من هنا. بقيت حاضره راسي وكنبكي وكل ندم حيت خلقيت في هاد الحياه. حسيت براسي بحال تخلقت انا في هاد الدنيا باش نتعذب فقط. مهم بكيت تنخسخست حتى عييت، وانا نهز كفوفي لسيدي ربي وقلت في خاطري الله ياخذ الحق في الظالم. دازوا الايام بقيت ساكنه معاهم، شي كيسبني شي كيغوت عليا، كيحبسوني ما كيخلونيش نخرج برا، خرجوني من القرايه، قالوا انني خفيفه غاني نمشي نتصاحب ليهم مع شي واحد ونجيب ليهم العار. واخا انا ما عنديش اصلا الكانه لهادشي، فينا هو الخاطر بعدا لشي مصاحبه. انا قلبي عامر غير بالعقد والمشاكل.
دازو شي 3 سنين وانا كنعاني، درت شي 16 سنه. تصوروا تمن اولويز ديال حق الشهر ما كيعطيونيش باش نشريها، كيقولوا لي ديري الكتاتن. كتجيني كنولي حالتي حاله. والابشع هو اللي غادي نعاود لكم دابا. والله الا حس بواحد العار كبير، تمني تكون غير مت ولا نبقى في الحياه. هذاك الحمار ديال مصطفى شافني وليت مفورميه، وداكشي اللي على بالكم ولا كبير ومترتر، حيت انا الكسده ديالي كتبان كبيره واخا صغيره، تفاحات كبار والدلحه كلها فايضه. بدا كيجيني كيتعدى عليا، كيجيني في الليل كيطحني ود الحرام، كيشبع فيا نيت مزيان، كيقضي فيا غرضو كل ليله، كان مكرفصني كل ليله شادني، وانا كنبغي نفضحو كيقول لي تقول لي هنقتلك ونقول لهم قتلت راسها. انا كنت عارفه يديرها، حيت شمكار وكيشرب القرقوبي. بقيت صابره على داكشي. ولا دايرني بحال مرتو وجميع انواع الممارسات دارهم فيا. كان كيبزز عليا نتفرج في داكشي الخايب باش يهيجني وباش ندير ليه داكشي اللي بغا. كان عارفه اش كيدير، ما كانش كيدخل بيا، كان يشدني غير من البلايص اللي مسموحه باش نبقى عزبه. راكم عارفين بلا ما نقول. انا من كثرت ما بقى كيدير لي هادشي بهاد الشدود وليت كنكره شي حاجه سميتها الرجال. تمني تكون قتلته ونشرب من دمه، ولكن لا حول ولا قوه لي. انا كنت محكومه بحال شي شرويطه في ديك الدار. واحد الليله جا سكران ومهيج، كانت فيا الدوره، قلت له بعد مني كرشي كضرني. تعصب عليا وبدا كيضرب فيا ويركل، وانا بديت كنغوت ونبكي. سمعونا اختي وخويا الكبار وجاو كيجريو، قالوا ليه مالها. ايوا ملي شاف راسو حصل قال لهم لقيتها كطل من الشرجم وكتشير للدراري في الزنقه. ايوا شنقول لكم، بقاو كيضربوني كاملين، سلخوني سلخه ديال الكلاب وانا ما دايره والو. الحمير عرفوني مريضه وزيدوا عليا، قتلوني، جاو لي على عمري. هاد بنت الحرام غادي تجيب لينا العار. الله ينعل دين امك ودين اللي جابك لهاد الحياه بنت الحرام. بقاو لك غير الدراري ياك الشيخه. ديك الليله كرهت راسي، وكرهت انني تولدت في هاد الحياه كاع، وكرهت انني بنت. حقدت عليهم، وليت كنقول نوض نطلق البوطه عليهم ونسد كاع الشراجم والبيبان ونقتلهم كلهم ونموت معاهم حتى انا. ولكن فين هو الجهد باش نقدر نوض وانا كلي مسلوخه بحال شي كلبه. ايوا المهم دازت شي سيمانه على هاد الحادثه وانا نسمع خويا الكبير كيهضر مع شي حد في التليفون. كانوا كيهضروا عليا انا النيت، وانا نقرب وبقيت كنتصنت. سي تهامي هذا. وعاش من سمع صوتك سيدي. ايوا سيدي ما تموت ملي تفكرتينا. اش حب الخاطر سيدي، امر وانا ننفذ. كيفاش لقيتي ليا شي عريس؟ مزيانه سيدي، صافي مرحبا، عشيه انا معك في القهوه ونهضروا. يلا مع السلامه وسلم على الوليدات. انا ملي سمعت هاد الهضره صافي عرفت ولد الحرام بغى يبيعني لشي حد ويتهنى مني بحال شي بقره، حيت عارفو عزيز عليه الفلوس. واصلا كان كيقولها ليا ديما، كيقول لي راه نهار نلقى اول عريس غادي نعطيك ليه بلا تردد باش تغبري كمارتك علينا. المهم خرج مشى للقهوه وما جا حتى الليل، وعيط علينا كاملين قال لينا فرح جاو فيها الخطاب اليوم وراني غادي نزوجها. السيد لاباس عليه وعنده خير وخمير وراه غادي يتهلا فيها ويتهلا فينا كاملين. المهم راه غادي يجي غدا يتغدى عندنا، وجدوا راسكم وصيبوا شي شويه الحلوى وشي شهيوات مزيانين يحمروا ليا الوجه، وديو هاد الموسخه للحمام تغسل حالتها وتنقى. انا ملي سمعت هاد الشي بغيت نطير من الفرحه، قلت الحمد لله صافي غادي نتفك من هاد كمامر الحبس ونمشي نعيش حياتي بسلام. صافي وليت باغيه غير يمتى نتفك منهم، بغيت غير نغبر ونعيش بعيد على هاد الصداع. لا غد ليه جا السيد. حياني اش غادي نقول لكم، الراجل شارف قد دبه وبين فيه لاباس عليه غير من الجلابه اللي لابس والطوموبيل والكادوات اللي جاب. المهم انا وليت كنقول اللهم هاد الشارف
ولا العذاب الأليم اللي كنت عايشة فيه. اللهم هاد الشيبة العاصية ولا التكرفيس اللي كان كيتكرفس عليا داك الحمار ديال مصطفى. المهم انا بقيت غير ساكته وجالسه وكنتسنى غير يدوز هاد الشي ونزيد في حالي مع هاد الخشبه للدار اللي ساكن فيها. تفاهموا وعطاهم واحد مولاي الصداق اللي معمر جدين امهم كسبوه في حياتهم. داك خويا الكبير قال ليه البنت راه زوينه وباقيه صغيره وراني عطيتك الصغر، وبقى كيقرا عليه في الزابور تما حتى تبتو. تخيلوا عطاه في الصداق 10 المليون غير باش يديني عزبه يتمتع فيا ويعيش دوك 2 دقايق اللي بقاو ليه في عمره. المهم داز العرس ونشطو على ظهري، وانا واخا ما فرحاناش في الداخل ديالي مرتاحه، على الاقل حيت غادي يكون عندي واحد المتنفس ونقدر نعيش شويه احسن. ايوا جات الليله المعلومه، ليله الدخله ديالي مع هاد الشيباني. دخلني لواحد البيت كبير ما عمرني شفت بحال هاد النوع ديال الديور في حياتي، فيلا مبرعه ومضخمه. ايوا قال لي مرحبا بك. بقيت ساكته. عاود قال لي مرحبا بك. شوفي راه ما غادي يخصك معايا التخير، انت غي ديري معايا داكشي اللي بغيت وانا غادي نعطيك كل ما تمنيتي. حسيت بالترويعه وقلبي تقبض عليا وانا كنشوف ليه في وجهه وهو كيعاود ليا ديك الهضره. شويه بدا كيلوح عليا في ديك بغي يقيسني من كتافي. ما حسيتش براسي تجبدتها معاه بواحد الطرشه لوجهه. من شده ما تعقدت من داكشي اللي كان كيدير ليا مصطفى والعذاب اللي كان مدوز عليا ضربته وحسيت بالخلعه. خفتو يتعدى عليا ويبدا يسلخني كيف ما كانوا هادو كيديروا ليا. بقى شاد حنكو كيشوف فيا، ما عرفتو واش مصدوم واش معصب. قلت مع راسي هذه هي الاخرى ليا، يا اما يقتلني هنا ويلوحني للكلاب ديال الفيلا ولا يهزني يرجعني لعند خوتي نعيش العذاب تاني. الله الله على طرشه شحال بنينه. عرفتي شحال وانا كنقلب على شي وحده بحالك. او لالتي فرح، انا عبدك المشرط الحناك، ديري فيا ما بغيتي. انتي شوفي زيدي شي وحده اخرى. عافاك كنموت على العنف. بغيتك تاخدي راحتك، فهمتي؟ ديري اللي بغيتي. عرفتي ملي سمعتو كيقول هاد الهضره تخلطات ليا بحال الصدمه بحال الفرحه بحال ما عرفت شنو داكشي كاع. بقيت مبهوضه وانا نتفرشخ بالضحك. ومن بعدها بثانيتين غبشت وكشرت على نيابي وتفكرت كاع داك العذاب اللي دوزوه ليا هذوك الحمير والتكرفيس اللي تكرفس عليا مصطفى. وانا نقول هذه هي الفرصه باش نبرد غدايدي. ايوا شديت في داك الشيباني عطيته واحد القتله ديال العصا. انا كنصلخ فيه هو غير ما كيقول لي زيدي. وتفكرت داكشي اللي كان كيفرجني فيه مصطفى. ايوا قلت علاش لا، كان غيدخل بيا هو، علاش ما ندخلش به انا نيت. شديت الشيبه العاصيه وانا نقلبو على كرشو وانا نطلع مع دين مو واحد ريكسونا في اللعيبه ديالو باش يتعلم. ايوا بقيت على مو حتى صافي ولا كيلهت بحال الكلب. طبعا هو فراح وعجبو الحال. المنحرف الاخر الموسخ عجبو الحال لقى ما بغى وحتى انا لقيت ما بغيت. ايوا وليت كل ليله كنتهلا في الشويبيني كنصلخ دين مو ولا كيجيب لي دوك الالعاب اللي على بالكم وكنعطيه علاش كيقلب. رديتو عبد عندي ولا اللي قلتها ليه كيجيبها لي بلا ما يتناقش. برعني فلوس وذهوبات وليت بخيري وخميري وشرى ليا واحد الطوموبيل وليت كنمشي نعيش حياتي والشيباني كيخلص. كندوز مره من حدا الدار وكندفل عليها. ايوا يا سيادي لعبت ليه على عقله وبقيت عليه شويه بشويه. مره كنعطيه يدير داكشي اللي بغا، مره كنغضب عليه. هو ولا كيموت على التراب ديال رجليا. خليته غي تالف وحاضيني غي انا غي كيدير ليا في خاطري. واحد النهار قلت له بغيت دار في سميتي وكتب ليا الفيرما حتى هي. مهم في الاول رفض ولكن من بعد بقيت عليه حتى كتب ليا داكشي. دازت شي 3 سنين. السيد عيا بزاف وليت انا اللي مقابله ليه الفلاحه والديبو اللي عنده، حيت واحد ولدو اللي عنده مشى للخارج وما بقاش رجع. بقى ليا انا داكشي كامل كنتصرف فيه بوحدي. صافي هي هاديك وليت كنخدم وكنبيع ونشري مع الناس الواصلين في المجتمع. ما كاين غير السي بن جلون، السي القباش، السي العمراني، غير الاسماء الواعره.
وليت حتى انا كنجلس غير في الريستورات الواعرين، شوي بيني صافي ولا ما كيقدرش يخرج ولا كيدير الدياليز، وانا كنعيش وكنبرع في املاكه كيف ما بغيت. ايوا ما نقولش لكم على مفاجاه، تلاقيت خويا الكبير في واحد الاجتماع، كان هاز الوراق لداك الباترون اللي غادي نبيع ليه انا الغله ديال الفيرما. ايوا شافني وبغى يجي يهضر معايا، تخيلوا اش درت ليه، قمعته واحد القمعه ما عمرو حس بها في حياته. قلت له فين كتعرفني يا سيدي، يلا دور حيد عليا من هنا. حسيت في ديك اللحظه بواحد الانتصار وواحد النشوه ما نقولش لكم، حسيت براسي انني انتقمت منه الشر انتقام. دازت الأيام شي 2 عام تقريبا، شوي بيني ضربها بموتة. ايوا ما نقولش لكم تفكيت منه، الله يسمح ليا. ولكن صراحة بقى عندي واحد الفراغ كبير، حيت كل شي ملكته، جميع الخيرات عندي. ولكن بقيت كنحس بواحد النقص كبير في حياتي. أنا ديك الساعة عندي 23 سنة، باقية صغيرة وكل أنوثة. صافي وليت كنفكر في قليبي نعطيه حقه، وليت محتاجة للحنان بزاف في حياتي. وبالصدفة داك الأسبوع النيت جا واحد الشاب تقني فلاحي، حط السيفي عندنا. ايوا شفتو وعجبني، قلت والله ما نزقلو. صافي شديت فيه شدة العمى في الظلمة، تا هو مسكين شاب مقاتل مع الوقت، وانا وحدانية وأرملة. قلت نتمتع انا بزينو وهو يعيش تا هو شوية. ايوا تزوجنا، وراه دابا كيعاونني في الخدمة، وكنعيش انا وياه احسن ايام حياتنا.